اليوم الولد تاخروا علي، لا كرار لا ابراهيم، لحد الان ماكو. خلنا نخابرهم اشوف انهم وين ما وين. سيد ابراهيم، شنو اخويا وين انتم؟ تعالوا لي للبيت متانيكم. معودين، بس ابوي ما له غرض بهاي الحالة، ما يعني ما له غرض انه جماعتي يجون يقعدون يمي، ما يقعدون ما له غرض بيش سالفة. اي تعالوا بعد روحي. يلا حبيبي انتظرك ابراهيم. يلا حبيبي الله ياخذك. صراحة يجون الولد بس لا ابوي يسوي له سالفة وياهم. انا لا ولا حبيبي، والله انا قريب عليك. يلا هسه راح نجيك بالطريق، بس اخاف عليه واخاف نجي وابوك ما يرضى. يلا ماشي. انا ترى ما جاي على مود علاوه، جاي على مود اخته وانا احبها وهم ملياردير. لا اخوي ابراهيم زحمة، هذا صديقنا علاوي، معروفين بالمنطقة وسمعتهم زينة وابوه شيخ، هو صديقنا، زحمة هاي السوالف وياه نسويها. والله انا شايف. ابوي الله يساعدك، قوى حيلك. ابوي شنو النرجيله هاي؟ واحد ضايج شباب، احنا لازم ندخل نرجيله وهاي. ابوي كانت مدخل نرجيله ضايج مقصر وياك، اني زواج وزوجتك سيارة وجبت لك وقعدتك باحسن بيت ومخليك بعازه، ملابسك شو احلى ملابس، حتى العالم تحزك. ابوي احسن ما نطلع الطريق اليوم ونروح بغير شيء ونطبقها، وعاد انا ادخن بالبيت، لا طالع برا ولا هاي، واسال والجماعة راح يجون يمي يقعدون شوية ويرحون. ابوي هاي مرض. نعم. هاي مرض. صحيح ابوي صحيح. يعني انت تاذي نفسك ابوي وين؟ الى متى هيك؟ مو تبقى تصرف على روحك. ابوي انت ما مخليني محتاز، انت مع طول خيرك مكفي، ما مخليني محتاز ولا جايب لك سالفة مو زينة، وهذا شارع انا من اروح اقعد بقهوه. يلا كريم هسه خلينا نقعد ويصير خير ان شاء الله. استريح، انت جاي تعبان، استريح. ابوي ان شاء الله ما فشلك قدام العالم، انت ما طول ما مقصر وياي لا مخليني محتاج، ان شاء الله ما فشلك، وانت تاج راسي، واليوم اللي ما عنده ابو ما يسوى شيء، بس دول ابويا جماعتي وانا وين اروح؟ انت صح ما مخليني محتاج، بس ما اقدر اعوفهم انا يا ابوي. ياوي اكو واحد من جماعته كان ما مرتاح له، فانت لا تماشي. ابوي ايش بي صاحبي؟ انا ما ضايج منك منه منعك من جماعتك، بس شوف ربعك وانخلهم زين وماشيهم بالعافية عليك، ترى توقع مشكلة وما حد يوقف لك. خدمتك ابويا، انا ربعي ناخذهم زين، بس شنو المشكلة اللي راح اوقع بيها؟ تربايتك ابويا انا مو فقير. تربايتي اعرف شكو وانا رايح ابوي. هذا بيت علاوي، يلا وصلنا. يلا دق الباب.